ما حكم التسرب المدرسي؟ حقيقة ندفع ثمن غالي في حال التسرب. نعم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم سواء كان ذكر أو أنثى. نعم. فريضة على كل مسلم. بالعلم يعرف الإنسان ربه. نعم. بالعلم يميز بين الحلال والحرام. بالعلم يصل إلى درجة خشية الله عز وجل، إنما يخشى الله من عباده العلماء. هذه رقم واحد. رقم اثنين، الطفل كيكون صغير في مرحلة المراهقة وبعدين يحرم من مقاعد الدراسة فيلجأ إلى الشارع ويضيع في متاهاته. لا شك أن هذا الصغير أو هذا المراهق الذي يحمل طاقة قوية، طاقة فكرية ذهنية وطاقة أيضا جسدية مادية، فإذا عاش فراغا، فالفراغ أم العيوب. الفراغ أم العيوب. لم يقل النبي عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. فبالتالي خاصة عند الشباب الصغار، واحد ما يشغل روحه، ما يلقى واش يلقى. القراية ما كاينش، ماهوش مشغول ببرنامج دراسي، لا بواجبات منزلية ولا بمراجعات ولا بكتب ولا كذا، فبالتالي سيضيع. أعتقد أنه هذه المسألة ماهوش فقط مسألة فقهية، هي مسألة تهم المجتمع ككل. صحيح. تهم الأولياء الذين يجب عليهم أن يحرصوا على دروس أولادهم بشكل جيد. نعم. وعلى زرع محبة العلم في قلوبهم. إذا كان الطفل صغير، اسمح لي، في الغرفة نتاعو عنده كل الألعاب، عنده كل الصور إلى آخره، ولكن لا نجد في غرفته مكتبة ولا كتابا واحدا. فبالتالي ما رباش كما يقولوا، ما رباش الكبدة على الكتاب، ما حبش الكتاب. بل أكثر من ذلك، نلاحظ ظواهر غريبة جدا خاصة في الوطن. تروح المدارس والمتوسطات والثانويات حتى، نلقاو كتبا ممزقة، كراريس ممزقة. هذه كارثة كبيرة. وكأن هذا الصغير، هذا المراهق، يعبر عن عدائه وكرهه لذلك الكتاب. شغل يقول: راني عييت منك، راني قريت درك عييت منك. وفي الحقيقة هذا الصغير لو كان يدرك بعد 20 سنة 30 سنة تجيب له ذلك الكراس الذي كتبه بيمينه، بخط يمينه، عنده قيمة معنوية لا يمكن أن تقدر بثمن. الله يبارك فيك. إطلاقا. فبالتالي إذا مسؤولية الأولياء، مسؤولية المدرسين والقائمين على المدارس والمؤسسات التربوية من أجل زراعة هذه المحبة، محبة العلم. وفي الوقت نفسه أيضا يجب أن ينتبه ولاة الأمور إلى ضرورة معالجة هذه الظاهرة، التسرب المدرسي، التي لها آثار بعد ذلك، آثار سلبية تعود على الفرد والأسرة والمجتمع.